هشام، malgré ال quatrième championnat ما كانتش سهلة السنه. الحمد لله، مش ما يجي شيء بالساهل. الله غالب، CSS لعبوا مليح اليوم، صحيح صعبناها على رواحنا، كنا نجموا نربحوا خير score. الحمد لله، الحمد لله، l'essentiel champion، Espérance quatrième fois de suite معناها champion Tunisie، الحمد لله يا رب. حمزه، quatrième championnat successif، l'Espérance ما كانتش سهلة كمان. بطبيعة الحال ما كانت سهلة، معناها كان علينا pression كبير، تعرف فما جوارات جدد جاوا l'Espérance، كانت الناس الكل زاد مرشح l'Espérance باش تفوز بالبطولة. ما كانتش سهلة، شفت على عينيك، معناها كان فريق المنافس كان قدم مباراة طيبة. الحمد لله على كل حال، معناها كنا مزيان، محلاه الماتش كي تربح هكايا معناها بال façon هذايا. الحمد لله يا ربي، وان شاء الله جاي خير. حمزه، ظهر لي الريمونتادا نتاع طرح ال retour عندها فضل كبير على في ال championnat نتاع السنه. والله صحيح، المنتدى عندها فضل كبير زاد اليوم. اليوم اصحابي اللي دزوا مليح وكان لهم الفضل باش يفوزوا بال championnat. برافو حمزه. قاضي، اول titre ليك مع الترجي. اول titre، راك تشوف بالغصرات الحمد لله وكهو. Stress صعبناه على رواحنا. الماتش الاول اللي لعبناه في صفاقس خسرناه، معناها ضيعناه من يدينا، ولا الضغط علينا ولا ال stress علينا وكل شيء. الحمد لله رب العالمين، لعبنا اليوم، عرفنا كيفاش نخرجوا المباراة رغم كنا رابحين 2-0 ورجعوا علينا. يعطيهم الصحة نادي الرياضي الصفاقسي، معناها عداو مقابلات الكل ثلاثة، معناها ند للند. لعبت على جزئيات صغيرة، ممكن احنا كبشنا في الربح وعينا في الربح اكثر. بالنسبة لي انا الحمد لله هذا اول titre مع الترجي سنة، لكن انا هزيت championnat arabe 2014، كان ضغط علي اكثر ال double، خاطر déjà l'équipe تهز في تيتروات كل عام، لازمني نقدم الاضافه. الحمد لله، ان شاء الله اكون عاونت صحابي، وان شاء الله تو هذا ال titre يحل الشاهيه تيتروات اخرى، وان شاء الله القادم خير ان شاء الله. مبروك احمد. سليم، titre ما كانش سهل. ما كانش سهل رسمي، بعد ما تكون رابح 2-0 ومن بعد ترجع عليك CSS معناها 2-2، moralement معناها طحنا شويه، ما كناش concentrés برشا، دخلنا بعضنا. الحمد لله معناها داركنا هذا الانتصار، ان شاء الله نكملوا معناها الجاي، نكملوا match ال coupe، معناها نكملوا ال saison تاع ال coupe، وال saison هذيا عام في عامين كما تعرفوا، كملنا القديم ودخلنا في جديد، معناها برشا تعب. ان شاء الله نكملوا نحضروا وربي معنا. مبروك. تحية كبيرة للجمهور، بالرسمي عاونا ياسر، سواء في l'entraînement سواء هنا، يعطيهم الصحه. مبروك مبروك. خالد، ظهر لي الضغط عليك انت كان اكثر من الجوارات الكل، ولد l'Espérance وال championnat الرابعة اما كانش سهلة جملة سنه. صحيح، ظهر لي الضغط باش يكون اكثرية على bon كان على الناس الكل، ما حسيت وانا في الاخر، surtout كي كنا رابحين 2-0 بعد رجعنا 2-2، فما حاجة ما مشيتش، الله غالب، ممكن concentration. الحمد لله يا ربي، ظهر لي في الاخر تعبنا، هذا ما مشيش خسارة وكنا نحن الابطال. ان شاء الله تو هذه صفحه ونتويوها، نكملوا نفرحوا تو ان شاء الله. من بعد عندنا deux titres à jouer، ان شاء الله بقدرة ربي نكونوا عندنا ان شاء الله. خالد، كيف ما قلت لك، هذا ال quatrième championnat successif، اما عندها ديما تبقى كل titre خير من خوه. صحيح، هذه الظروف هذيا نتاع الكوفيد نتاع كل شيء ما كانش صعيب هذه، حتى ال charme نتاع championnat كيما هكا، تلعب finale aller-retour، كل ماتش بخسرته، كل ماتش بدمه، كل ماتش بحسابه، كل بونتو بحسابه. غير لي هذه اصعب واحدة واحلى واحده، ان شاء الله الجايين يكونوا زاد خير وخير. مبروك خالد، مبروك. Coach. ظهر لي كي نغزر لعينيك نفهموا كل شيء. الحمد لله، الحمد لله، مش سهلة. كنا نتوقعوا هذا الكل، معناها السيناريو كنا نتوقعوه، ما كناش ممكن نتوقعوه انه باش يرجعوا بعد ال 2-0. حضرنا كل شيء، الحمد لله، الاولاد كانوا à la hauteur. فرحنا جمهور الترجي، فرحنا مسؤولين الترجي. الحمد لله يا ربي، سي حمدي وقف معنا وقفه كيما يلزم في ال moment اللي qu'il faut. احنا عملنا علينا والجوارات عملوا عليهم. فرحنا الجمهور يوقف معنا برغم من الظروف الصعيبه. الحمد لله، يعطيكم الصحه، انتم تابعوا فينا وديما معانا وديما السند بتاعنا. بارك الله فيكم، وان شاء الله ديما نفرحوا. coach، ظهر لي championnat في كورونا، في انك تلعب معناتها championnat كاملة على اخر ماتش هكا هو، ظهر لي اصعب من برشا، اصعب من كل شيء. l'exception، l'exception، احنا عملنا quatre titres successifs، donc معناها quatre championnats ما صارتش في تونس. donc الحمد لله يا ربي، هذا هو المطلوب، اللي مطلوب عملناه، هذا واجبنا، عملنا واجبنا اللي يلزم وفرحنا جمهورنا، هذا مهمتنا احنا. donc الحمد لله يا ربي، مبروك علينا، مبروك على الدولة الترجيه، تحيا الترجي. bravo coach، bravo.